اكثر من 20 سنة وحنا نعانيو، ولا هذاك الماء نتاع les égouts هذاك ولا روح لنا البيار، الماء ولا نتاع علينا، الارض نتاع الفلاحة فزها لنا، هاهي بعقود الملكية. عندنا الغلم تشرب لهنايا، تشرب من الماء نتاع les égouts خامج، يدير البوفرطيط حتى في الكبده نتاع النعجه باش نوضحوا هكا. والماء يتخلط مع الابار، كاين الابار اللي راهي قريبه هنايا تخلط مع الابار يدير ماء تاع كونات الماء شروب. وحنا ماذا بينا تتحسن الوضعية في كل الميادين، وهذا وخاصة الاماكن الحساسة كما هذه. الريحة فزد الطريق، نطلبوا منهم يجيو يخدموهم والله يشوفوا كيفاه نديروا الوحدة المشكل هذا تاع الماء هذا. ياك يكون شتا ما كانش واحد يفوت، يخطي التراكتور ما تفوتش، والفلاحه ارض الفلاحة نبتت كل بالشوك.